كيغرهم داك شوية ديال الشعيرات وكاك شوية ديال الطفيرات طوال، وفي الاخر كيبقاو اليوم غدا اليوم غدا حتى كتلقى عندها 40 عام. هو راه قلتها ليها والله الا كانوا واقفين عليك 60 غيبقى ما غتلقايش حتى نص واحد ان شاء الله. والله الا قلتها ليها راه شحال من واحد واقف عليها. واقف عليا عذرين. لا ما تقولش عدو بالله مختار راجل. حتى تقتيني عدو بالله. لا حول. ما بغيتيني هذا يلا 10 انت امي وبا. هاد العام داز علينا خايب. علاش ياك مشى فيه الوالد والوالدة. ياك هاد العام. هاد العام داز عندنا خايب. الله يحفظ السلامة. الله يرحمه، الله يرحمهم جميعا يا رب العالمين. الله يرحمهم جميعا. دابا شحال خص يكون في عمر هذا الراجل نقلبوا عليه؟ شحال يكون في عمره؟ ماشي 48 ما يوصلش ل 60 ماما. ما يوصل حتى 60 ماشي مشكل. ها هي اللي تتقول 60 مالو الا كان مهلي في راسو كاين 60 تلقاه باقي new. ماشي مشكل ماشي مشكل. من 48 نديرو من 48 ل 60. واخا. والمواصفات الحاجة لا يكون متقي الله وكيخاف الله سبحانه وتعالى. يكون متقي الله والكذوب ما فيش. انا الحاجة الوحيدة اللي ما يكون الكذوب وداك الشيء، يكون متقي الله. كاع اللي كيكون متقي الله كيخاف الله يخاف علينا. والصلاة وعرفتي داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. اي نخليو الصلاة ونخليو الدين ونخليو كل شيء، ها هو كاين كل شيء من غير هادشي. هو هادشي اللي كاين. انا هادشي اللي كاين، ما كنطلب انا شي حاجة. انا المرحوم نيت كان ما كنبقاش نعاتب معاه الله يرحمه ولا شي حاجة. زعما يكون زعما متقي الله. متقي الله سبحانه وتعالى. يكون متقي الله. يكون متقي الله. صافي متقي الله. متقي الله وكيقود عنده مسؤولية. زعما يكون راه لا كان متقي الله وصافي وجالس اش غديري به؟ لا ما عندي ما ندير به. ها هو متقي الله، هو غيتقى. الا اتقى الله راه اتقاه لراسو، ولكن راه غيحمل عائلة، راه اسره هذه. لا يكون قاد بالمسؤولية. الله يكبر. لا دابا هضرتي. ها هو قاد بالمسؤولية. نديروا ليه؟ غيكون صعيب، المهم يكون مسؤول. مسؤول راجل، فهمتي؟ راجل بمعنى الكلمة. واخا. نجاة 46 عام اكادير، بغات شي ولد الناس من 48 ل 60. بغينا شي راجل يكون خدام، انسان نظيف، ما يكمي ما يشرب، ما يكون شي واحد خمار ولا يكون شي واحد خايب، تكون اخلاقه مزيانه وتكون اخلاقه مزيانه. اي الله يكبر بكم. حنا بغينا نكبروا بهاد السيد هادي ونجيبوا له احسن راجل لان تستاهل. اللي مهتم بالاخت نجاة يكتب لي في التعليق نطلعو. بغينا واحد من 48 60 ولا كان الحاجة في اوروبا. تبارك الله بنتي، واحد بنتي تماك مشات منحه في قرايه، في القراية. كاينه تما، كاينه تبارك الله تما مهندس في هنغاريا. في هنغاريا. اييه انا دابا حتى نهضر وتنشوف دوك الناس اللي تيكتبوا، وتنتي ردي معايا البال شي السيد طلع. نشوف هذا السيد هذا لعل وعسى ان شاء الله يكون الخير على يد هذا ال live هذا، والله يسهل. العريس هذا ما عندوش connexion. ما عندوش. الو ما عندوش، كاينش connexion. سير 40 عام ل 60 عام يكتب لي انا اللي بغى. الاخت نجاة عندها 46 عام، مات ليها الراجل وعندها هذيك عندي وليد تبارك الله راه كازا في كازا. ingénieur ديال الفلاحة. فلاحة، خدام في كازا هو. الله. اه انا تزوجت صغيرة وعندي بنيه، قلت لك مهندسه في برا في هنغاريا. وكاينه انا وكاينه ممرضة. ممرضة هي ممرضة. واش ممرضة هي ingénieur؟ لا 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 لا، عندك هذيك تبارك الله. الله يا ودي. بغينا شي ولد الناس من 48 ل 60، بغينا شي واحد من 48 ل 60. دابا شحال عندك في الولاد في المجموع؟ عندي 4 الوليدات، عندي دابا جوج معايا خدام، ولكن غير جوج اللي حنا. هي عندي بنيه عندها. نشرح لي دابا اللي عايشين معاهم غير انا واختي الصغيرة اللي عندها 12 عام كتقرا في السابعة، اما خويا ساكن في كازا. غادي شوية باش يشوفك المشاهدين. واش نبان؟ باني باني عليك لاباس. صافي صافي. شنو؟ ما غاديش نقدر نبان. هيا كملي قولي. زعما اللي عايشين مع انا وماما وانا واختي اللي صغيرة، واما اختي الكبيرة ديك عايشه برا، وخويا الكبير عايش في كازا. هاكاك بالكم ويجعل المحبة بيناتكم. واش راكم بعدا محابين متاخوين ما بيناتكم؟ الحساد لا ضاغينه، ما كاين لا صداع لا والو، الامور مزيانه. الحمد لله، لا الحمد لله والشكر لله. ورا الخاوه حدا الدنيا، انسان يتهلا في خوته. لا الحمد لله، شي كيجي وشي كيسول في شي. الحمد لله هادشي اللي كاين. الا كان شي راجل من 48 عام 60 عام طلقونا، راه امي الحاجة راه خصنا نزوجوا هاد النهار. يا ناري. ما نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات. بغينا شي واحد من 46. ركزوا لي دابا على الراجل، دابا ما بغيتش نبقى نسمع الهضرة نهائيا. انا ركزوا لي على الراجل، نشوفوا هذاك عنده 53. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. طلع اخويا كاين، طلع. ها هو السيد كاين في الطاليان. ياك. كاين في الطاليان وباين رجل طيب. والحمد لله. يا ربي تكون عنده ال connexion. السلام عليكم. يلا حط ايدك. كريم. حط ايدك هيك. يلا 1 2 3. الو. يلا شوي شوي. الو. الحمد لله رب العالمين. دخلت وكريم. الدنيا وكريم. دابا غادي ندخلوا سعاد نخدموا نجاوبوا على الزبائن. هذه انا شفتها فاطمة، فاطمة عرفتي ملي كتشوف زربيه. كريم ما شدليش ال réseau، ما شدليش. بغينا شي واحد من 48 عام ل 60 عام، من 48 عام ل 60 عام. نشوفوا 48 ل 60. لا لا، اختنا جات عندها 46 عام ساكنة في اكادير. نشوفوا هذا قال لي انا 50. صحاب 50 بانوا هذا النهار، الله يجعل السلامة، كثروا. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. 50 عام، 51 عام، حتى اللي عنده 18 ولا عنده 50. اطلع اخويا اطلع. هو هذا عنده 50 عام بغى يتزوج. عمر، شكرا خويا عمر، الله يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كاميرا خويا. صيفط لي يا السي الفقيه، صيفط لي عمر. عمر شكرا. عمر احمد. نعم كنسمعك الفقيه، كنسمعك. الله على الديكابريو ديالنا، مرحبا بك. الله يحفظك اودي السي الفقيه، الله يبارك فيك، بارك الله فيك بوجودكم. نعم شوف، حيد داك ال prise تمايا، راه ما فيه لا خيط لا والو، راه انت متكيل عليه ديك الصلعه، راه نولي في المشاكل. حيد داك ال prise، حيدو من ال prise، راه ما تبقاش تخلي البريزات هكاك، راه مصيبة. لا محيدو اودي السي الفقيه. لا حيدو ال prise اللي وراك، وانت ما كاع ما شافو، هو كاع ما عرفوش فين هو. هذا هذاك حيدو، الله يكبر، راه صعيب داكشي. لازم. اقول لي كي داير السي الفقيه؟ نعم اسيدي. بخير. الحمد لله، الله يحفظك، الله يبارك فيك. راه بخير. شوف انا بعدا باش عاجبني، الله عاطيك واحد راحة البال، دار ديك جليليبه وناعس راقد. راه كاين اللي عنده الفلوس ديال الدنيا والاخرة وما مرتاحش. الله ينورك اودي السي الفقيه، الله ينورك. ولكن انت يا باين سيدي ربي طارح لك في قلبك الراحه. الحمد لله، الحمد لله. ها هذا رزق من عند الله هذا. الحمد لله ورضات الوالدين. الحمد لله. فين ساكن السي احمد؟ ساكن في كازا خويا، بوسكوره. بوسكوره. اييه. اش كتخدم؟ نعم. اش كتخدم؟ انا كندير هادشي ديال الاثاث القديم. ايام مزيان، الله يسر لك. وفايت تزوجتي ولا مات لك انت المراة؟ لا، فايت مزوج. فايت مزوج. وطلقتي ولا طلقتيها ولا طلقاتك ولا؟ لا، باقا ما طلقاتنيش. واش داكشي؟ ها؟ اش باغي دير؟ بغينا نزيدو ان شاء الله الثانية. لا. ما بغاش، واقيلا كتبان لي ما بغاش الثانية. انت على العفيري صدق ما.